الخربه هذه راهي مهضومة، ما كان فيها حتى حاجة مشات معدوله من الاول حتى الاخر. جاء انزال وزاري السمانه الاولى، حنا قلنا صاي فرات الامور، فرات. شوف وعدنا وزير السكن، وعدنا وزير السكن والعمران، وزلنا وزير الداخلية، وعدنا الوزراء اللي جاو كامل وعدونا تاع التضامن تاع كذا تاع كذا، واش هو ما كان والو. حنا في الحكاية هذه ناشدوا رئيس الجمهورية، نقولوا له يا سيد الرئيس او ما كان والو، ما كان والو. 50% وما كانش، كاين 413 dossier درك 8 شهر وما يقولوا لنا في Alger هم يدرسوا فيها تاع وزارة السكن وما علمش كيفاه، مازال ما كان والو، ما رجعوا لنا، ما سكننا. انا كريت deux fois، انا كريت وخصت لي الكريه وزدت عاودت كريت ومازال ما عطاونا والو. الناس اللي مدوا لي السكنة مدوا 280 واحد السكنة، هذه هي. احنا من 2800 dossier ولا ما باش قداه مدوا 280 10%، وكاين جماعة مدوا لهم القطعة الارضية، زعما القطعة الارضية و18 مليون تاع الاعانة تاع الكرا. كاين شغل مدوا لهم 18 مليون القطعة الارضية هذه، ما كان لا قطعه ارضية لا تحصيصات ارضية ولا شيء، ما كان والو. هذا واش كاين. 11 شهر وحنا صابرين، تكريم الصوار، كاين اللي ما عندوش وين يكري، كاين اللي ولا الدار تاعو رايبه. حنا نطالبوا، عطاونا ورقة 18 مليون تاع الكرا، قال لك انا عطيتك الارض، ما عندي حتى، ما عطاني الارض، ما عطاني والو، راني مطايش بيا بولادي، ويقول لك انا عطيت. اللي عطاوهم الباطمات يفرضوها ما يستاهلوش كامل، وحنا مطايشين، حنا عام وحنا مطايشين، غير الوعود الكاذبة. ما هي الوعود الكاذبة؟ انا عطيني حقي. داو كاين نصهم داروا الطعون مازالوا، درك الا كان عطي له السكنة، عطية ما كانش يروح يدفع الاخر يعطيه الكرا. هو خلص الكرا déjà عندنا 10 شهور 11 شهر خلص. فهمتني؟ هذا ما كان، بينوا لنا، هذا هي الحكاية، كم غامينها كامل مغمومه، حنا ما على انتم غامينها وحنا مازلنا حاصلين عام بشوية. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.